اليوم جبت لكم ريحة رمضان parce que البارح كنت صايم وتشهيت نطيب كيما رمضان. درت البوراك، درت gratin de poulet، ودرت الحريرة اكسبريس تانيك اللي دايما نديرها كي ما يكونش عندي الوقت. جا كل شيء شهي وبزاف بزاف بنين. وقبل ما نبداو في les recettes حنوري لكم واش لحقني من عند la marque BBF. كيما راكم تشوفوا لحقتني une friteuse، وشكون ما يعرفش la marque BBF اللي معروفة ب la qualité تاع les produits تاعها، واللي la matière première تاعهم تجي من الطاليان ويجوا تقال ويجوا شابين كيما راكم تشوفوا، surtout اليدين en inox وما فيهمش السخانه، ما تقيسهمش السخانه وما يلصقوش. حاجة نحبوها كامل c'est que ما يلصقوش. واللي يحب plus d'informations يدخل la page تاع BBF. المهم هنايا نبداو نوجدوا الحريره اكسبريس. كيما قلت لكم في الطنجره درت الدرسه تاعي كامل، المقادير تلقاهم مكتوبين تحت. درت الخضرة مع الدجاج، خليتهم يتقلاو bien، بعد مرقتهم وميكسيت كلش كيما راكم تشوفوا. مع الاخر درت لهم العقدة تاع الفارينه وخليتها تغلي شويه. نروح نوجدوا ال gratin de poulet. جبت المقله تاعي هنا تاع BBF، درت فيها البصل، الدجاج، درت les épices تانيك، la moutarde، وراح نخلي كلش فوق النار حتى وين يطيب لي هذاك الدجاج ويتحمر، ومن بعد راح نحيه ونفتو بالفرشيطه ولا باليد. انا كنت قليت شوية les champignons زدتهم مع الاخر. وهنا راح نوجد la sauce béchamel. دوبت الزبدة تاعي، درت لها الفارينه، زدت لها الحليب مع الاخر، ومن بعد خليتها حتى وين عقد، زدت لها الفرماج، التوم بودر والملح، وزدتها مع هذاك الدجاج. نحطهم في plat تاع كراتان، زدت له ال fromage râpé من الفوق ودخلته يتكراتينا. البوراك ساهل، كانت عندي une farce تاع viande hachée، وجدت حبيبات تاع البوراك وقليتهم تاني هنايا في زيت سخونه، وهكذا كان كلش واجد وجاب بزاف بنين. وصحة فطوري وفطور كامل الناس اللي هم صايمين.